السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. هذا الفيديو هذا صراحة هو التتمة ديال الفيديو اللي فات. يعني غنكملوا لو بوتونسييل الكتريك. كنا خرجنا لو شون الكتريك في تيوريم دو غوس ابليكي سور ان سفير en surface, chargé en surface. Donc on va d'abord le potentiel électrique. D'accord. Alors le potentiel électrostatique. On calcule ou bien قبل ما نحسبوا le potentiel électrostatique نديروا بعدا la variation de le champ électrique. La variation du champ électrique. Tiens, مهم بزاف الدراري du champ électrique. D'accord. Donc نرسم واحد المنحنى ياك فيه le champ électrique en fonction de R. يعني علاش درت en fonction de R. حنا d'après le raison de symétrie اللي كنا درنا بان ne dépend que de R. D'accord. هنا كيكون الغيون ديال لو سفير اللي هو R. داكور شباب. هنا لوريجين اللي هو O. شوف معايا مزيان، ملي كتكون R صغر من R، ملي كتكون R صغر من R، لو شون كيكون انتيغال زيرو، يعني لو شون يكون هنا. فوالا هو هذا الشباب اللي هو لو شون الكتريك. ملي كيكون R صغر من R كبر من R، شنو كيكون عندي؟ كيكون عندي هو رو فوا R او كاري على R او كاري على R او كاري إبسيلون زيرو. غتعطيو باغ اكزومبل R لا فالور R بلس. دونك غتولي عندكم لوغسك R est égal à R بلس شحال غتساوي؟ غترومبلاسيو R صغيرة ب R كبيرة، غتعطيكم هي سيغما سور إبسيلون زيرو. دونك غتكون واحد لا كونستونت هنايا سيغما سور إبسيلون زيرو. دونك باغ اكزومبل غتكون هنا داكور، غتكون هنا. وابخي عندي R كاينه في الدينوميناتور، يعني سي اون فونكسيون ديكروسونت، يعني كل ما كبرت R كل ما هاد لا فالور هادي كتصغر. داكور، يعني سي اون فونكسيون ديكروسونت هابطه بحال هكا. هادي راها dépend de 1 sur R au carré. 1 sur R au carré. D'accord, شباب. Voilà, هادو la variation de le champ électrostatique. Maintenant, je passe comme d'habitude, je passe le calcul de le potentiel électrique. Voilà, appelez le voilà, le potentiel électrique, le potentiel électrostatique. Qui les fait chauffe, qui خلط ما بين le potentiel électrique et le potentiel vecteur. Attention, ne mélangez pas entre eux. Le potentiel vecteur عنده علاقة مع l'électromagnétisme. Le potentiel électrique عنده علاقة مع l'électrostatique. Le potentiel électrostatique. V1. غير كملاحظة الدراري، ملي كندير في ما كنديرش فيكتور. علاش؟ حيت لو بوتونسييل سي اون غروندور سكالير. داكور، غنكتبها لكم هنا. في سي اون غروندور سكالير. باش تعقلوا عليها، سي اون غروندور سكالير. داكور شباب، في سي اون غروندور سكالير. فوالا شوف معايا مزيان. دابا غنحسب لو بوتونسييل الكتريك. دائما الاغلبيه ديال لي زيكزارسيس كيطلب منك البوتونسييل بالميثود انديريكت، ما كيطلبش منك الميثود ديريكت. دونك كنخرج البوتونسييل ابارتير د هاد لي غولاسيون هادي. دونك شنو عندي واحد لا غولاسيون لوكال ديال غراديون كتساوي موان غراديون ديال في. داكور، موان غراديون ديال في او بيان موان نابلا. كاين لك بعد اللي كتشوفها كتلقى فيه موان نابلا. مي موان غراديون السود اللي كنخدمو به. الوغ donc moins gradient. D'accord. Voilà, شوف معايا الشباب. عندي سفير، يعني غنخدم بلي كوردوني سفيريك. لي كوردوني سفيريك شنو هما لي كوردوني سفيريك؟ لي كوردوني سفيريك اللي هما ار و تيتا في. داكور، شنو هما عندك الغراديون كيساوي هو dv la variation de le potentiel sur dr plus 1 sur r dv sur dθ. D'accord. Selon ER
on a selon θ plus 1 sur R sin θ dV sur dφ fois E phi. D'accord, شباب؟ donc انا نكتب لكم واضحه. Donc le gradient في coordonnées sphériques, gradient ديال V في coordonnées sphériques يساوي هو dV la variation de le potentiel sur dr suivant ER plus dV plus 1 sur R dV sur d θ selon θ plus 1 sur R sin θ fois dV sur dφ selon E phi. Voilà الشباب هذا هو لو غراديون في coordonnées sphériques. سهلة. يعني غنابليكيو ديك الفورميل ديال E est égal à moins gradient V. E est égal à moins gradient V. يعني شنو عندك E suivant ER plus E suivant Eθ plus E suivant E phi كيساوي شنو؟ هاد الفورميل مهمة بزاف عقلوا عليها. موان غراديون في يعني موان هادشي داكور يعني كيساوي موان دي في سور دي ار سولون او ار. بصح حنا باش نكمل سي با لا بين هادي شبقا مكتوبة. زيد plus 1 sur R dV sur dθ selon Eθ plus 1 sur R sin θ dV sur dφ selon E phi. Voilà الشباب. ولكن اشنو قلنا باغيزون دو سيميتري؟ قلنا لو شون ne dépend pas de θ يعني هذه زيرو ne dépend pas de phi يعني هذه زيرو. وإلا كانت هذه زيرو وهذه زيرو d'après la comparaison دونك هذه هما زيرو هذه زيرو وهذه زيرو. دونك شنو يبقى ليا غير E suivant ER est égal à moins dV sur dr selon ER. ER غتمشي لي مع ER دونك يبقى ليا شنو؟ équivalent de بأن dV هي moins E fois dr. داكوغ الشباب؟ يعني V شنو كتساوي؟ équivalent بأن V هي moins l'intégrale ديال E fois dr. فوالا كنتمنى بأنكم تكونوا فهمتوا الشباب. فوالا دونك نكتب هاد لابولاسيون مهمة بزاف. غنمسح ونعاود نكتبها هنا. غنمسح هادشي غنكتبو ودير بوص تكتب. دونك في هي موان لانتيغرال ديال او فوا دي ار داكوغ. ولكن او كنا لقينا عندها دو فالور دونك هي او لورسك ار انفيريور ا ار لقيناها هي زيرو. E lorsque R supérieur à R, donc il y a rho sigma fois R au carré sur R au carré fois epsilon 0. D'accord, chez دابا حتى في الكالكيل ديال البوتونسيال الكتريك غنبداو نديسكوتيو لي كا. دونك زيد بروميير كا هي A lorsque R supérieur à R. يعني شنو؟ يعني ER شحال كيساوي هو سيغما فوا R au carré على بتيت R au carré فوا إبسيلون زيرو. هنا R صغيرة وهنا R كبيرة. دونك V تساوي هي موان لانتيغرال ديال سيغما فوا R au carré sur R au carré إبسيلون زيرو دي R. زيد لي كونستونش غيخرجوا اللي ما فيهمش ار صغيره غيخرجوا. دونك هي موان سيغما سور ابسيلون زيرو فوا ار او كاري فوا لانتيغرال دي ار سور ار او كاري. في البوتونسيال ما كاينينش لي بورن. اتونسيون في البوتونسيال ما كاينينش لي بورن ما كيكونوش. دونك وشنو هي لا بريميتيف دو 1 سور اكس او كاري؟ دونك هي موان 1 سور اكس. عقلوا عليها الدراري هي موان 1 سور اكس. دونك هي اللي غنكتبوها هنايا موان 1 سور ار مع الموان غتمشي. دونك يبقى ليا غير 1 sur R. دونك هي سيغما sur epsilon 0 fois R au carré fois 1 sur R صغيرة. داكوغ الشباب؟
بليس واحد لا كونستونس، حيت ملي ما كيكونوش عندي لي بول ندير كونستونس بليس واحد لا كونستونس غنسميها كواحد. داكوغ الشباب؟ فوالا دونك نكتب هادشي هنا، دونك نكتب هادشي اللي حصلت عليه نكتبو هنا. دونك في لوسك ار سيبيريور ا ار، في لوسك ار سيبيريور ا ار هي سيغما فوا ار او كاري على ار إبسيلون زيرو بليس واحد الكونستونت غنسميها كو واحد. داكوغ دابا غنديسكوتي الكات الثانية، شوف معايا مزيان الكات الثانية، شوف معايا مزيان. بي الكا بي لوغسك ار انفيريور ا ار لو شون إلكتريك يكون زيرو، زيد في هي موان لانتيغرال ديال او فوا دي ار، خرج ليا بي هي موان لانتيغرال ديال زيرو فوا دي ار، دونك هي كونستونت هي كا دو، حيت لا بريميتيف ديال زيرو هي كونستونت. داكوغ كا دو يعني في لوغسك ار انفيريور ا ار ايتيغال واحد الكونستونت سميتها كا دو. داكوغ الشباب؟ D'abord, il faut déterminer les constantes. Il faut déterminer les constantes. Donc, il faut déterminer les constantes. Il faut... Attention, attention, attention. Il faut déterminer les constantes. Déterminer les constantes. D'accord, شباب؟ زيد غنبدا بهاد الأولى. On a V lorsque R supérieur à R كتساوي هي سيغما فوا R au carré على إبسيلون زيرو بلس K1. شوف هنا R الدراري غنعطيكم واحد المعلومة على البوتونسيال وانتوما جو بونس تكونوا ديجا عارفينها. لو بوتونسيال كتكون كتساوي زيرو au voisinage de l'infini، يعني البوتونسيال نول ou à l'infini، يعني V في الانفيني كتساوي زيرو. هادشي شنو كيعني؟ دونك رومبلاسي هنايا غتعطي R لا فالور بلس لانفيني لا فالور لانفيني، دونك غترومبلاسيو هنايا غتلقاو هي زيرو بلس K1 الناس ديال المات. داكوغ؟ و في لوسك R est égal à l'infini يعني est égal à 0، يعني 0 est égal à 0 plus K1. داكوغ؟ يعني K1 est égal à 0. فوالا. ولكن لي كونستونت ماشي دائما كيكونوا كيساوي 0، اتونسيون. دونك غنبدا بالثانية، غنحدد الكونستونت الثانية ديال البوتونسيال إلكتريك ديال هادي. فوالا دونك هادي زيرو، هادي ما نديرهاش، هادي ما كايناش. داكوغ؟ زيد الكا الثانية، الكا دو نمسح هنا ونكتب V lorsque R supérieur à R est égal à K2. Voilà. Le potentiel, نعطيكم عليه واحد المعلومة أخرى كتكون كونتينيو. Toujours le potentiel كتكون كونتينيو. داكوغ؟ يعني V lorsque R est égal à R plus est égal à V lorsque R est égal à R moins. داكوغ؟ غتاخدو هادي غترومبلاسيو R صغيرة R كبيرة، دونك هي رو في R أو كاري على R صغيرة إبسيلون زيرو غتساوي هي هادي هي كادو. فوالا كادو هي هاد ليكسبريسيون. دونك غتمشي هنا R مع R مع أو كاري، دونك كتبقى لك كادو هي رو فوا R على إبسيلون زيرو، يعني هادي هي رو فوا R على إبسيلون زيرو، هي سيغما باردون فوا R على إبسيلون زيرو. داكوغ الشباب؟ فوالا هي ديال هي هما هادو لي كونستونت. دونك K1 فوالا هما هادو لي كونستونت. لي كونستونت راه كيغيرو بزاف من البوتونسيال إلكتريك، اتونسيون. دونك اللي ما حددهمش راه مشكلة. فوالا هادي هي البوتونسيال إلكتريك. بقى لي دابا غير لا فارياسيون. La variation, le sens de variation, le sens de variation. غناخدو واحد الغراف، داكوغ، غندير فيه في لو بوتونسيال إلكتريك en fonction de R. هنايا كيكون لو غايون ديال لا سفير، وهنايا لو سونتر ديال لو روبير. داكوغ؟ لوغسكو R inférieur à R، ملي كتكون عندي R inférieur à R كتكون عندي لا فالور ديال في كونستونت، يعني لا فالور ديال في كتكون هنا هي سيغما فوا R على إبسيلون زيرو. واضح الشباب؟ دونك هادي هي لا فالور ديال في.
زيد كتكون كونستونت حتى الار، هادي راه كونستونت. زيد ملي كتكون اف كبر من ار كيكون عندي هاد لا فالور هادي، داكوغ. يعني الا عطيت باغ اكزومبل الا كانت عندي ار كبر من ار، الا عطيت ار لا فالور ار بلس، دونك في لوغسك ار ايكال ار بلس شحال غتساوي؟ دونك غتساوي هي رو فوا ار على ايبسيلون على ايبسيلون زيرو. علاش؟ حيت ار غتمشي مع ار، داكوغ الشباب. يعني نفسها داكشي علاش قلت لكم البوتونسيال توجور كونتينيو، يعني غتبدا ليا البوتونسيال تاني من هنا نفس الفالور، داكوغ، نفس هاد الفالور. زيد ابخي الا كبرت ار، دونك الا كبرت ار هاد لا فالور هادي كتصغر. علاش؟ حيت ار هو اللي كيتحكم ليا في هادشي كامل، حيت ار هو اللي كيفاري. ار هي لا ديستونس ما بين لو بوين ام و لو سونتر ديال لو سفير، لا سفير باردون، يعني كتفاري. يعني كل ما كبرت ار هذيك لا فالور هادي كتصغر، يعني ار يعني سي اون فونكسيون دي كروسونس بحال هكا. هادي راها ديبون دو 1 سور ار، دو 1 سور ار. فوالا الشباب عييت، فوالا الشباب كنتمنى هادشي يكون عجبكم. فوالا كيف ما كتشوفوا هادشي هو المهم. فوالا الشباب، الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لي لايك وابوني باش يوصلكم الجديد ديال كوبارتي. وفوالا السو ديالكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ونشوفكم الحلقه الجايه ان شاء الله.